فارت النور فارت النور مقلتي فسالا فغطى السهل موجه والجبال وطفيت فوقه سفينة وجدي تحمل الهم والأسى أشكالا عصفت في شراعها وهي نار عاصفات الظنا صبا وشمالا فهي تجري بمزبد غير ساج كل لحن يهيج الإعوال قلت ماذا عرى أميم فقالت جاء عاشور واستهل الهلال أعيد إليك قلت ماذا عرى أميم فقالت جاء عاشور واستهل الهلال قلت ماذا علي فيه فقالت ويك جدد لحزنه سربالا اتعود إن شاء الله في كل عام من عذيري من معشر اتخذوا الحسن شعارا ولقبوه كمالا سمعوا ناعي الحسين فقاموا مثل من للصلاة قاموا كسالا يا أما المؤمن لا يتكاسل هذه الليالي فتراه حزينا كئيبا قد لبس السواد دمعته على خده ينادي حسين أويل بكل عام بكل عام بس هلاله يبين علينا كل عام بكل عام بس هلاله يبين علينا كل ما تم تشوفه بسواد برق عينه مأجور مأجور حتى النساء من تعاينة تخلع الزينة تخلع الزينة وهي تسفح مدمع العين وكيف لا تخلع زينتها وكيف لا تتجلب بالسواد في يوم لبست فيه فاطمة سوادا على الحسين أويلي ولا المصطفى خل البكا واللوح كله لو ينكشف لك شان شفت شلون جاوبني قابض على الشيبات والمدمع يهل ابويا حاسر للعمامة وحول ابو الحسن اويلي والحسن حال بوصف لو كان تدري
ايده على ظهره وينادي يا ظهري وعضيدي وانكسار ظهري الك ما اقدر اعد لك حال مكسورة الضلع. ترى هاي الزهرة الها شأن خاص بمجالس ولدها الحسين. شنو حالها اوقف وياي بهذا البيتها؟ قال من واحد الواحد ابويا بوسط الماتم الدور بلبس السواد مبرقعه والدمع منثور والصيح ذوبني يا رب هلال عاشو أنستني سقوطي جنين ذبحة حسين.